ازيكم يا شباب؟ زي ما انتم شايفين الفيديو النهارده عن الجيولوجيا، وبالنسبه للجيولوجيا هتكلم عن ازاي اذاكرها وازاي ابدا اراجع الماده وايه كتب المراجعه اللي اجيبها، وكمان جبت لكم ملخص انا كنت شغال منه في ثالثه ثانوي مجمع لك كل الافكار والتريكات المنهج كامل، فبجد هيفيدك. وبرضه هحكي لك عن موقف حصل لي في لجنه امتحان الجيولوجيا، يعني الحمد لله انها عدت على خير. فانا عايزك تخلي بالك من النقطه ديت في باقي المواد كلها. وبرضك لو انت ناسي الفصول الاولى او ما رجعتهاش او مراكم جزء فيها تعمل ايه؟ يعني بصوا، اي سؤال بيشغل بالك حوالين ماده الجيولوجيا ان شاء الله اتكلم عنه في الفيديو ده. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش بقى تضغط اللايك وتشير الفيديو لاصحابك عشان يستفادوا. ويلا بينا. بالنسبه لمذاكره ماده الجيولوجيا انا كنت ماشي فيها على خطوتين بالظبط في المذاكره. اول حاجه انا سمعت شرح المدرس مفيش اي مشكله، وبعدين جيت اذاكر الدرس. سواء انت بتذاكر الدرس من مذكره مدرس، سواء بتذاكره من كتاب الشرح اللي هو كتاب الامتحان او اي كتاب شرح تاني مفيش مشكله. انا اجي بعد سمعت شرح المدرس يعني اقوم راح فاتح الكتاب، ابدا اقرا الدرس كذا مره لحد ما احفظه. بالنسبه للكتابه يعني ايه، ما انصحش بيها قوي في الماده دي عشان كتابتها كتير وهتاخد منك وقت. فانا خلاص قرات الدرس كذا مره، اللي حفظت الدرس تمام، لقيت مثلا في ارقام مهمه زي الصلاده مثلا، درس الصلاده بتروح كاتبها في ورقه. خلاص تمام، ايه الخطوه اللي بعد ديت؟ اقوم راح اقفل الكتاب، افتح الملخص اللي انا قايل لك عليه، اقوم راح فاتح الملخص. هتلاقي بصوا يا جماعه الافكار الموجوده في الملخص مش افكار اللي هي اي حد يعرف اللي هو يجيبها وتوقعات وكده، لا. الافكار ازاي؟ عندك مثلا في الفوالق، مش بيقول لك مثلا الفلك المعكوس والفلك الافقي، لو كانت زاويه كذا تبقى كذا، لو كانت زاويه 30 يبقى ده فلك كذا، فاهم انت؟ الافكار اللي هي تحس ان هي محتاجه اصلا حل كتير عشان تجيبها بتجمعها في الملخص ده. فانا بعد ما اذاكر الدرس بتاعي واقراه واحفظه اقوم راح فاتح الملخص ده، اشوف في الافكار الجديده وبعدين اذاكرها. انا الملخص ده انا عرفته من شهر 2، فاللي هو كان عدى جزء من المنهج برضه يعني، بس بدات اذاكر الجديد بالطريقه دي. بالنسبه للقديم لما انا كنت براجع الفصل كمثال، الفصل الاول اقوم راح مراجع الفصل تمام، وقارئ الدرس، قارئ الفصل بسرعه فاهمه، واقوم راح فاتح ملخص على الفصل ده، واقوم راح شايف كل الافكار وكل الملاحظات اللي عليه. انا لما اجي احل اصلا ما احسش ان في حاجه جديده، عشان بجد انا بحس ان الملخص ده مجمع لك ملخص افكار كتير جدا موجوده في الكتب كلها. خلاص تمام، انا عملت دلوقتي زي ما انت قلت، بدات اذاكر الدرس بتاعي، اقراه كذا مره، وبعدين اقرا من الملخص الافكار الموجوده فيه تمام. ايه بقى الخطوه بعد كده؟ خطوه الحل. طبعا احنا كلنا عارفين بالنسبه للجيولوجيا يعني مش عايزين نتقل فيها الحل، عشان في مواد تانية زي الفيزياء والكيمياء والاحياء بتحتاج حل كتير جدا يعني. فايه كتب الحل اللي احنا نجيبها؟ بصوا يا جماعه، انا برشح لك 3 كتب اساسيين في الماده دي. اول حاجه عندك كتاب الامتحان، وده كتاب اساسي. هتقول لي ليه؟ هقول لك كتاب الامتحان هو اسئلته ما بين سهل للمتوسط لصعب، بس اكتر كتاب يعني يتوقع ان هو يجي اسئله منه، يعني ما يجي اسئله سهله بس على الاقل يكون حلتها، فاهمني؟ فانا بنصحك بكتاب الامتحان عشان بيكون كتاب يعني فيه توقعات اكتر للامتحان. خلاص تمام، انا عملت كده، جبت كتاب الامتحان اساسي معايا، ولو اشتغلت بيه من اللي هو من التدريبات اللي بحل عادي دلوقتي فيه وبحل فيه مراجعه نهائيه بس مفيش اي مشكله. عاوز تزود معاك وقت، تزود كتاب ايه؟ السلطان او التفوق. طب انت يعني انا كنت شغال من ايه؟ انا كنت شغال من كتاب الامتحان وكتاب التفوق تمام، وكتاب، او ممكن تشتغل من كتاب الامتحان وكتاب السلطان، بس انا عايز كتاب الامتحان اساسي معاك. او لو عاوز توفر وقت ويبقى احسن يبقى كتاب الامتحان اساسي معاك في الحل وفي المراجعه النهائيه بس. عشان كمان يعني بالنسبه للملخص هتلاقي نفسك اصلا يعني بدل ما تحل كتب كتير، الملخص يجيب لك افكار كمان، يعني اللي هو يعني افكار الاسئله دي. فعاوز تشتغل من كتاب الامتحان لوحده مفيش مشكله، كتاب الامتحان ومعاه كتاب التفوق او كتاب السلطان تمام مفيش مشكله برضه. انت فاهمني دلوقتي؟ يعني دلوقتي احنا فهمنا المذاكره تمشي على خطوتين، قراءه الدرس في حفظ، وبعدين ابدا اشوف الملخص بالافكار الموجوده فيه تمام، وبعدين ابدا احل من كتاب الامتحان اساسي معاك. تزود السلطان او التفوق. نيجي بقى للنقطه اللي انا كنت اصلا الجزء المهم في الفيديو. بصوا يا جماعه، يعني لجنه امتحان الجيولوجيا ده هي يعني يعتبر اهم جزء بصراحه عشان كان حصل موقف فيه. بس قبل ما اخش كده، انا في ماده الجيولوجيا عاوز ارشح لك مدرس ممتاز جدا في الماده، واللي معايا واللي عندنا في المنصوره، عارف المستر ده؟ مستر محمد البلتاجي. بصوا، انت هحط لك رابط قناته في الوصف، انت هتخش على القناه تحته انت هتعرف اللي برشح لك مستر محمد البلتاجي. غير كده المستر اصلا يعني انا لو سالت اي حد عندنا في الكليه، عندنا في كليه الطب عندنا في المنصوره، مفيش حد يعني كله لازم يقول لك انا باخد عند مستر البلتاجي. نادرا لما تلاقي حد اصلا بيقول ما باخدش عنده، اللي هو كله عند مستر محمد البلتاجي. ولو انت ناسي الفصول الاولى زي الفصل الاول والثاني، المستر بيعمل مراجعات على اليوتيوب وبيعمل برضه معسكرات على كل الفصول اللي فاتت يعني. وفي الفتره ديت المستر عامل معسكر على اول 3 فصول، يعني لو انت ما ذاكرتهاش او مراكم فيها حاجه المستر هيجمع لك كل اللي فات. وبرضك المستر بيعمل امتحانات شامله بالجوائز برضك على اخر امتحان على ما اعتقد، وكان عمل امتحان وبالجائزه بتاعته كانت 5000 جنيه، وفي امتحانات كمان قدام برضك، يعني عشان ايه؟ تخليك تراجع المنهج اول باول كمان. بالنسبه طبعا يعني هو بقاله 20 سنه في التدريس، فده يعني لا خلاف عنها عن خبرته يعني. فهحط لك برضك رابط قناه اليوتيوب والتليجرام بتاعته في الوصف.
ولو انت عايز تشترك معاه كده، رقم التليفون برضك هحطه لك في الوصف برضك، ويقول لو انت كلمته قول له من طرفي، هو المستر يعرفك على طول. والمستر يعني اللي في المنصوره عارف انا ليه برشح المستر ده. تمام. تمام، احنا يعني فهمنا كده من طريقه المذاكره ونحل من كتب ايه، وبرضك رشحت لك مدرس تتابعه كمان على قناه اليوتيوب هتستفاد منه كمان. خلاص تمام، نيجي بقى للجزء المهم في الفيديو. بس طبعا الملخص انا قلت عليه، الملخص المهم هحطه لك برضه في جروب التليجرام، اللي هو برضه روح انضم معانا في جروب التليجرام، بننشر عليه بقى اللي هو من كل الملخصات والمذكرات اللي هي كانت معاه في الثانويه العامه، وبرضه كده بنحدد تاسكات مع بعض ونتحدى بعض. زي برضه بيج الفيس برضه، لو عندك اي سؤال برضه في اي ماده او اي سؤال في الدراسه وكده روح كلامنا على طول هناك. وبرضه يوم الجمعه برضه بنطلع كده معانا كوبايه قهوه ولايف كده، نقعد نتكلم مع بعض، اللي هي من حيث بقى ايه مثلا حد عنده مشكله اللي هو ايه الصبح كده، ما حد يعني ايه في الهدوء كده. خلاص تمام. الجزء المهم في الفيديو، ايه اللي حصل في لجنه امتحان الجيولوجيا. لو انت وصلت الفيديو ده مع النقطه ديت يبقى اسمعها بس معلش عشان الجزء ده مهم. اللي هيسال ده قران الفجر. تمام. بصوا يا جماعه، مش بس اخد راحتي في الفيديو. بالنسبه للجنه امتحان الجيولوجيا اللي لاحظ، انا اولا قفلت 3 مواد: الكيمياء والانجليزي والفرنساوي، وناقص درجه في باقي المواد ما عدا العربي ناقص في درجتين. الباقي ناقص في الجيولوجيا. هتقول لي تقصر منك؟ هقول لك لا، بقفل امتحانات، بتكرم من المدرسين، بتكرم من المدرسين كتير جدا، اللي هو بقفل امتحانات نادرا ما ناقص فيها درجه، بحل كتب، حليت كتابين يعني، وحليت شوامل، وحليت امتحانات شامله وما قصرتش فيها وما اهملتهاش، مع انها ماده حفظ وانا ما بحبش الحفظ. امال المشكله؟ بص، انا دخلت الامتحان بتاع امتحان الجيولوجيا، كان يعتبر الامتحان قبل الاخير. دخلت الامتحان مجهز نفسي حافظ ومرتاح، عشان بالنسبه للجيولوجيا والاحياء اخر مادتين انا بعشقهم. خلاص تمام، عملت اللي عليا، دخلت الامتحان، بدات احل الامتحان تمام مفيش اي مشكله، وخلصت حل الامتحان. كان واقف معايا سؤال امتى راح تجيب برضه، في الاخر فكرت فيه وجبته. ايه بقى المشكله؟ احنا بناخد من اول الامتحانات كلها في اول الامتحانات يعني النموذج بتاعي دايما يكون به، انا مش فاكر رقم النموذج بالظبط، بس هو كان دايما به مثلا يعني به في كل النماذج. جالي في امتحان الجيولوجيا اللي وزع الامتحان، قام رايح بدل ما يوزع من هنا وزع من هنا، ما هي ورق بتاع ورق اسئله مفيش مشكله يعني. فانا جالي النموذج سي، فانا اللي هو انا حليت عادي يعني، اللي هو اكنه متراح كاتب بيه كالعاده يعني، وطول عمره بيه يعني، هيتغير على ده من كتر ما الواحد بيتحمس يعني، ما خدش باله. فانت فاهم انت عملت ايه؟ انت حليت نموذج يعني اكنك بالظبط جبت اسئله تانية اصلا مش اللي في الامتحان وحلتها. فانا طلعت كده من الامتحان، لقيت اصحابي كده واقفين، فلقيتهم بيقولوا الحمد لله اللي انا كتبت رقم النموذج وانت هتلخبط فيه. وانا كمان قاعد كده بقول رقم النموذج، فراح مفتكر. فانا حصل لي بعد سوا لاج كده بقى، وشي احمر، شفتش قدامي. صحابي قاعدين يرجعوا معانا، ما بنطقش في كلمه. قمت رايح مروح حكي الموضوع لمين؟ لمامتي. قلت لها الموضوع كذا كذا، وحاسس كده ان مش مرتاح، وحاسس ان الماده ده يعني هي اللي هتكون سبب في تدميري معنى الكلمه. قالت لي اعمل اللي عليك، ما عادش الا ماده واحده، ماده الاحياء. تروح بالظبط اكني ولا حاجه حصلت، اكني ولا حاجه حصلت في المواد كلها، بادئ من اول وجديد. 3 ايام امتحانات، اجهز امتحان الاحياء، خدتهم ال3 ايام، ما نمتش بالظبط من 4 ل5 ساعات يعني بالظبط. رحت امتحنت الحمد لله، نقصت في جبت بقى ايه، قفلت مواد ونقصت فيها درجه. الجيولوجيا نقصت فيها باقي الدرجات، انا ما بحبش اقول الدرجه معلش، نقصت بقى باقي الدرجات. طب على فكره انا مش زعلان، انا بحمد ربنا. ليه؟ يعني يا جماعه بقول لك انت حليت نموذج مختلف، اللي هو انت ممكن تاخد درجه يعني، انا درجه ممكن تاخد درجه وحشه قوي في الماده، اللي هو ممكن تنزل على النص، مع انه والله رحت كشفت ورحت شفت النموذج بتاعي مقارنه. انا مش هضحك عليكم، مش هقول لكم قفل الجيولوجيا، انا جايب ناقص فيها درجه لو انا كنت علمني لي صح. تمام. بس يعني ال 30 سؤال ثابتين في النص، 10 اسئله بتبدلوا، فاهمني؟ يعني 30 سؤال ثابتين في النص، والباقي الاسئله بتتبدل ما بين كده وكده. فالحمد لله اني جبت الدرجه دي وبحمد ربنا. فانا جاي اقول لك بصوا يا جماعه، انت يعني ما تخليش حاجه تافهه زي ديت تنزل لك مجموعك. فانا بقول لك من هنا ورايح يا جماعه، نقطه النموذج ديت يعني ما تسيبهاش. عارف لو انت بتاخد طول عمرك وجيت على اخر امتحان، ركز برضك في رقم النموذج دي معلش. وبرضك يعني تستفاد حاجه، ان تحمد ربنا على كل شيء. ربنا كاتب لك حاجه، ربنا ممكن مثلا يعني لا قدر الله يعني في حاجه مثلا ما توفقش فيها، ربنا هيساعدك في حاجه تانية. انا الحمد لله ربنا دخلني برضو وجبت مجموع اللي هو 96، اللي هو 75%. انا كنت لو انا يعني خدت درجتي والله كنت جبت 98%. 98%، وانا مش زعلان، انا حمد ربنا على كل شيء، عشان ده ربنا الطريق اللي رسمه لي. ربنا ممكن يعين لي النقطه دي قدام، مفيش اي مشكله، فاهمني؟
فخلي بالك من نقطه النماذج دي عشان ده حاجه تافهه ما تخليهاش تنزلك يعني. كده خلص الفيديو. انا الماده الجيولوجيا ماده خفيفه، المذاكره زي ما احنا قلنا بخطوتين، الحل من كتاب واحد او كتابين، ما تحلش في ماده كتير عشان في مواد تانية تستاهل تحط فيها المجهود ده، ما تجيبش 3 4 5 كتب في الماده، فاهمني؟ فزي ما احنا قلنا بيج الفيس والجروب التليجرام وطبعا على الانستجرام برضو مفيش مشكله. خلص الفيديو. قبل الفجر هيدا دلوقتي هروح نصلي، فاشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. والفيديو اللي جاي فيديو الكيمياء، اللي متحمس للكيمياء يكتب لي عشان بجد مجهز لكم شويه ملخصات زائد يعني انا كنت فات الكيمياء يعني، فممكن ان شاء الله اذا ربنا اراد يعني هعرف افيدك جدا في الماده دي. فاشوفكم في فيديو جديد يا ابطال، وسلام.